قندره. اي بارك الله فيك. والله لا احترف لا ضابط ولا ضباط. هو ما يحترف بس بالمهدي. بالمهدي ظهوره عن قريب. وسيد مقتدى. وسيد مقتدى على العين والراس. خاف ترى يذبحونه يقلبون عليه. ها بدرت عليه، شو تسوي بدر عليه؟ شلون خانوا الحسين وضمايرهم، اجوا منك من السعودية. شلون خانوا الصدر وقتلوه؟ بعدين بعدين. وجعفر الطيار. هذا ملك، هذا معصوم من السماء والارض، معصوم هذا. زين وعلي بن ابي طالب. شافك هذا كلام معصوم وشافك ابوي. ابوي هسه يظهر الله اعلم. زين هولاكو. شنو هولاكو؟ هذا يهودي؟ هولاكو زعيم المغول، هذا لعب بالعراقيين. ابويا. ها شو تقول لامريكا شلون هالشيء؟ هم ايراني كاهم ايراني. زين هذا الولد كان بعثي وبالفدائيين، ها شوفه هذا هو السبب كل القتل والهاي. هذا الابطال. لا سلمى حرام، لا سلمى. خالتي شو سلمى؟ حرام انت تزين سلمى. هذا الرب مو لابن ادم. حزب الحسن بس هو حسن. شلون؟ اسمعني، هو شعب هسه لابس مال الامريكان، هذا ماله. ها لا لا لا. العراقيين لابسين. خايفة انت مو توك تحكي على الامريكان، ايش ما قلت مصر؟ راح تمشي بالعراق. اذا انت عميل. لا لا عميل، لا عميل حسن. شو سلم على هذا لا هذا عميل الامريكان. لا قصدي اذا انت عميل. شلون ايران؟ انت عميل. لا مو عميل. لا عميل. وحق سيد الصدر مو عميل. مو شفناك تروح الامريكان؟ وحق محمد باقر ذاك اللي يبقى شنو؟ ذبحوا على القبلة يديرون. يا هو يا محمد باقر. السيد زين تسمع ليش ما زين سيد العالم؟ شنو عالم؟ زين حتى تخبل. على وين تخبل؟ زين حواجبك كيف؟ لا بس هذا وهاي. لا شوف وهاي شوف وهاي. لا هاي ما تحكني.